ربنا يستر على الحيوانات منك يا عزاز. بابا خليك تنسنش بس ليتش من قلبه. لا عشان بيكح شوية. لا مش عين بابا. لا سيبيه بس سيبيه ده انا هخلوك زي الحصان. لا بابا بس غلط كده يا عزام. هتديهم حقنة ازاي؟ هو انت عارف العلاج المظبوط؟ ايوه يا ماما ما تخافيش ابنك دكتور وفاهم. يا بابا بابا بس يا عزام البقرة البقرة حرام عليك دي لسه صغيرة صح؟ ما تشبهاش بالابرة. اصبروا انتوا بس مش فاهمين حاجة. انا هعلم لكم الحيوانات دي كلها عيانة. انا همسكها عليها كلها. بابا ايوه بزبز خليه يديني سنيت. سيبيه بس يا بزبز اما نشوف هيعمل ايه. لا خليه يديني سنيت يجرب في الحيوانات الاول بعدين ابقى اديله سنيت لو هو نجح. بص يا بزبز سنيت عيان. بص اقول لك ازاي اني حمرا ازاي كده يبقى عنده سخونيه. هديله حقنه تنزل السخونيه. لا وبص يا الحصان مرهق ازاي وشكله تعبان. هديله حقنه خليه يجري زي الرهوان. لا والبقره صغيره ما بتكبرش. اديها حقنه تخليها تكبر بسرعه. لا انا ماليش دعوه بالحصان بالبقره. ابعد عني احسن لك بدل ما ادهلك انت بنتي عزة. امسكي معايا